السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ حديثنا عن الدولة الأموية وهنقسمها لجزئين. الجزء الأول هنتكلم فيه عن خلفاء بني أمية، والجزء الثاني هنتكلم فيه عن الفتوحات في عهد بني أمية. نبدأ الآن مع خلفاء بني أمية، وأولهم معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، وكانت خلافته من ربيع أول سنة 41 هجريا حتى رجب سنة 60 هجريا. أسلم معاوية قبل الفتح وصاحب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من كتبة الوحي، وتولى إمارة دمشق لعمر بن الخطاب بعد موت أخيه يزيد بن أبي سفيان سنة 19 هجرية، واستمر عليها بعد ذلك إلى خلافة عثمان، ثم زمان محاربته لعلي وللحسن، ثم اجتمع عليه الناس في سنة 41 هجرية، فكانت ولايته بين إمارة ومحاربة ومملكة أكثر من 40 سنة متوالية. وهو صاحب مشروع إنشاء أول أسطول إسلامي بحري في عهد عثمان بن عفان. استتب الأمر لمعاوية وعاد الأمن لدولة الإسلام من جديد، وبايع المعارضون معاوية وأجمعت عليه الأمة. ولا ينكر أحد حتى معاوية نفسه وجود من هو أفضل منه من أكابر الصحابة وأهل السبق، أمثال سعد بن أبي وقاص وعبد الله بن عمر وغيرهم. ولكن كان لمعاوية وجهة نظر واجتهاد ظهر لينا في خطبته اللي قال فيها: أيها الناس، ما أنا بخيركم، وإن منكم لمن هو خير مني، عبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو وغيرهما، ولكن عسى أن أكون أنفعكم ولاية وأنكاكم في عدوكم. وجمهور العلماء يوافقون على جواز إمامة المفضول مع وجود من هو أفضل منه، وتصح بيعته، ولا يكون وجود الأفضل مانعا من إمامة المفضول إذا لم يكن مقصرا عن شروط الإمامة، ولأن زيادة الفضل مبالغة في الاختيار وليست معتبرة في شروط الاستحقاق. ومعاوية صحابي جليل كما رأينا اجتمعت فيه خصال، وهي أن عمر جمع له الشام كلها لما رأى من حسن سيرته وقيامه بحماية الدولة وسد الثغور وإصلاح الجند والظهور على العدو وسياسة الحق. قال ابن تيمية في منهاج السنة: لم يكن من ملوك الإسلام ملك خيرا من معاوية، وكانت سيرته مع رعيته من خيار سيرة الولاة، وقد كانت رعيته يحبونه. وقال ابن خلدون في تاريخه: إن دولة معاوية وأخباره كان ينبغي أن تلحق بدول الخلفاء الراشدين وأخبارهم، فهو تاليهم في الفضل والعدالة والصحبة. وعاش الناس في عصر معاوية آمنين مطمئنين، وزادت قوة المسلمين العسكرية وتوسعت الفتوحات. ولكن بقي المصر العراقي، والذي يضم الكوفة والبصرة وما حولهما، كثير القلاقل، وأهله يجيدون إثارة الفتن وخرق وحدة الجماعة المسلمة. إذا جاءهم الوالي الرحيم استضعفوه وقاموا بالحركات، وإذا جاءهم الوالي القوي استهابوه وخافوا منه وسمعوا منه وأطاعوه. ولذا لما كان المغيرة بن شعبة واليا على هذه المنطقة منذ عام 41 هجريا حتى سنة 49 هجريا، استطاع أن يسوس أهله بحكمته ودهاءه وشدته إذا تطلب الأمر ذلك. فلما مات عين معاوية بعده زياد بن أبيه سنة 50 هجريا، وكان شديدا يعلم طبيعة أهل العراق، فوقف فيهم أول ولايته وخطب فيهم خطبته الشهيرة بالبتراء، والتي جاء في بعض فقراتها: إني رأيت آخر هذا الأمر لا يصلح إلا بما يصلح به أوله، لين في غير ضعف وشدة في غير جبرية وعنف، وإني أقسم بالله لآخذن الولي بالولي والمقيم بالظاعن والمقبل بالمدبر والصحيح منكم بالسقيم، حتى يلقى الرجل منكم أخاه فيقول: انجو سعد فقد هلك سعيد، أو تستقيم لي قناتكم. إن اتحاد الأمة واجتماع كلمتها وعدل الحاكم وقوته كان من أهم عوامل استقرار الأوضاع وعودة الفتوحات من جديد. ولنتجول سريعا مع الفتوحات في عهد معاوية. كانت الفتوحات تسير في ثلاثة اتجاهات: من ناحية أفريقيا والمغرب في اتجاه فتح الأندلس، ومن ناحية البحر ومحاولات فتح بعض الجزر، ومن ناحية العراق وصولا إلى بلاد ما وراء النهر. وفي عهد معاوية بلغ عدد الأساطيل في البحر 1700 سفينة كاملة العدد والعدة. وقد رتب معاوية لغزو الروم في البر نظام الشواتي والصوارم، وكانت أولى المحاولات لفتح القسطنطينية في سنة 48 هجريا، وقيل إنها كانت في سنة 52 هجريا. أمر معاوية ابنه يزيد بالخروج لفتح القسطنطينية، فخرج ومعه جيش يتكون من أسطول بحري بقيادة بسر بن أرطأة، وجيش البر قائده سفيان بن عوف الأزدي. وضم هذا الجيش مجموعة من كبار الصحابة، منهم أبو أيوب الأنصاري الذي استشهد ودفن بجوار القسطنطينية، ولم تنجح المحاولة. وفي سنة 53 هجريا أعيدت محاولة فتح القسطنطينية بجيش بقيادة فضالة بن عبيد الأنصاري، واستمر الحصار 5 سنوات حتى سنة 57 هجريا، ولكنها أيضا لم تفلح. أما من الناحية البحرية فقد أغار المسلمين على بعض الجزر
مثل صقلية وجربة ورودس وكريت، وأسس معاوية دارا لصناعة السفن البحرية في عكا، وكذلك أقام مثلها في جزيرة الروضة بمصر سنة 54 هجرية. وأحدث معاوية نظام البريد، ومعنى ذلك أن تقسم الطرق منازل، في كل منزل دواب مهيئة معدة لحمل كتب الخليفة إلى البلدان المختلفة، فتسلم الكتب بالعاصمة فيأخذها صاحب البريد ويمر مسرعا حتى إذا وصل إلى أول منزلة سلمها لصاحب البريد فيها فيفعل بها كالأول، وبذلك كانت تصل الكتب إلى الأمراء والعمال في أسرع وقت. وكان من بين كل منزلتين 12 ميلا، وتسمى هذه المسافة بريدا، وهي فكرة منقولة عن الفرس. وكان كاتب معاوية سرجون الرومي، لأن ديوان الشام كان لعهده بالرومية، ويظهر أنه كاتب الخراج، وكان سرجون صاحب أمره ومدبره ومشيره. وهكذا مضت أيام معاوية قريبا من 20 عاما، فلما أحس بدنو أجله رتب لأمر استخلاف ابن يزيد، وجعل يدعو الناس لبيعته فبايعوا. وعندما حضرته المنية حذر معاوية يزيد من 4 نفر: الحسين بن علي وعبد الله بن عمر وعبد الله بن زبير وعبد الرحمن بن أبي بكر. وتوفي معاوية في رجب سنة 60 هجريا، وقد بايع يزيدا أغلب الأمصار، فبويع في حياة معاوية. وهذا ما رفضوا رجال بالمدينة الذين كانوا يستنكرون أن يبايع الناس لاثنين في وقت واحد، وأن يعهد لابنه بالخلافة. فلما مات معاوية بايع الناس من جديد يزيدا عدا النفر ال4 السابق ذكرهم. ثم بايع عبد الله بن عمر، ووصى الناس بالإجماع على يزيد قائلا: تقولون إن يزيد بن معاوية ليس بخير أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لا أفقهها فيها فقها ولا أعظمها فيها شرفا، وأنا أقول ذلك، ولكن والله لئن تجتمع أمة محمد صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أن تفترق. وبايع بعد ذلك عبد الرحمن بن أبي بكر، وبقي الحسين وعبد الله بن الزبير. وتولى يزيد الخلافة من رجب سنة 60 هجريا إلى ربيع أول سنة 64 هجريا، وما إن تولى الحكم حتى أرسل إلى والي الحجاز يأمره أن يأخذ الحسين بن علي وعبد الله بن الزبير بالبيعة أخذا شديدا ليس فيه رخصة. وفي ذلك الوقت كتب أهل الكوفة إلى الحسين: إنا قد جيشنا أنفسنا عليك فأقدم. فبعث الحسين بن عمه مسلم بن عقيل بن أبي طالب ليستوثق من خبر الكوفة، فمكث مسلم بن عقيل بالكوفة مدة من الزمان، ثم حاول أن يخرج في الكوفة ونادى بشعار البيعة للحسين، فتجمع له 4000 سرعان من فضوا من حوله، وأعدم على يد النعمان بن بشير والي الكوفة. قبل إعدام مسلم بيوم واحد كان خروج الحسين من مكة إلى الكوفة، ونصحه كثير من الصحابة بعدم الخروج لما قد يجر ذلك من التفرق، ولكنه أصر على اجتهاده. وفي 10 من محرم سنة 61 هجريا قتل الحسين بجوار كربلاء على يد عبيد الله بن زياد في جيش كله من العراق. لم يعطوا فرصة للحسين للعدول عن رأيه، وحملت رأس الحسين إلى الخليفة يزيد الذي بكى لمقتله، وأكرم من بقي من أهل البيت، فلم يكن يزيد يريد قتل الحسين. وكان من الذين نصح الحسين بالعدول عبد الله بن عباس الذي قال له: إن أهل العراق قوم غدر فلا تقربنهم، أقم بهذا البلد فإنك سيد أهل الحجاز، فإن كان أهل العراق يريدونك كما زعموا فاكتب إليهم فلينفوا عدوهم ثم أقدم عليهم، فإن أبيت إلا السير فسر إلى اليمن، فإن بها حصونا وشعابا، وهي أرض عريضة طويلة، ولأبيك فيها شيعة، وأنت عن الناس في عزلة، فتكتب إلى الناس وترسل وتثبت دعاتك، فإني أرجو أن يأتيك عند ذلك الذي تحب في عافية. وقال له عبد الله بن مطيع: أذكرك الله يا ابن رسول الله وحرمة الإسلام أن تنتهك، أنشدك الله في حرمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنشدك الله في حرمة العرب، فوالله لئن طلبت ما في أيدي بني أمية ليقتلنك، ولئن قتلوك لا يهابون بعدك أحدا أبدا، والله إنها لحرمة الإسلام تنتهك، فلا تفعل ولا تأتي الكوفة. فأبى الحسين إلا أن يمضي، وما زال الناصحون من أهل الرأي والعلم ينصحونه، ولكنه لم يأخذ باجتهادهم، واجتهد رأيه، ويبدو فيما بعد أنهم أصابوا في اجتهادهم، وقد أخطأ الحسين رضي الله عنه في اجتهاده. وما أن وصل خبر مقتل الحسين إلى عبد الله بن الزبير حتى أعلن خلع يزيد، وأخذ البيعة لنفسه من الناس، فأرسل يزيد جيشا لمحاصرة المدينة، فلم يستسلم أهلها وأصروا على القتال، فقتل أكثر سادة المدينة يومها في وقعة سميت الحرة في ذي الحجة سنة 63 هجريا. ثم توجه جيش الخليفة إلى مكة ليحاصرها وبها عبد الله بن الزبير، ولكن وفاة يزيد بن معاوية جعلت الجيش يعود. وفي سنة 64 هجريا عهد يزيد إلى ولده معاوية الثاني بالخلافة، ولكنه كان رجلا صالحا ضعيفا في الإمارة فتنحى عن الخلافة، ومات بعد 3 أشهر من خلافته،
واجتمع أغلب أمراء الشام على مبايعة عبد الله بن الزبير، وتوجه مروان بن الحكم لمبايعة ابن الزبير، ولكنه التقى بعبيد الله بن زياد صاحب مذبحة الحسين في كربلاء فصرفه عن المبايعة لابن الزبير ومناه بالخلافة، فرجع مروان، ويبدو أن عبيد الله خاف القصاص منه إذا تولى أمر الأمة عبد الله بن الزبير، وبايع أغلب الأمصار عبد الله بن الزبير. ولكن القلاقل لم تهدأ، وحدث اقتتال بالشام عند مرج راهط بين المؤيدين والمعارضين لمبايعة مروان أو ابن الزبير، واستطاع مروان أن يفرض سيطرته على الشام، وكان ذلك سنة 65 هجرية. ثم توفي مروان بن الحكم، وبايع أهل الشام ابنه عبد الملك بن مروان، وقام صراع طويل بين أهل الشام وعبد الله بن الزبير حتى كان عام 71 هجريا استطاع عبد الملك بن مروان أن يخضع معه العراق كلها، ولم يبق له إلا الحجاز. نتقابل الحلقة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.